خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم داخل المغرب وخارج المغرب؟ نتوما مزيان والصحة مزيانه؟ الحمد لله. اليوم خرجت للسوق، للسويقه ديالنا مدينة خميسات، وما عمر وريت لكم كيفاش دايرة الاسعار في الخضره، واليوم انا غادي نوريها لكم. والحمد لله لقيتها شوية طايحة اليوم، اللهم لك الحمد. الله يزيدنا من نعمه الله وربي يخفف علينا هاد الاسعار هادو غير على المسكين، وحتى اللي عنده شوية مسك عليه الله، الله يعاونه. وحنا المساكن راه اي حاجة حطينا فيها اليد كنقولوا راها غالية. عندي هنايا courgette، ها هي شريتها ب10 دراهم. الدنجال 2 كيلو ب10 دراهم، 100 100 كيلو. عندي هنا ربطه ديال اللفت 100 ريال. عندي هنايا قرعه، كيلو ديال القرعة 150. وهنايا عندي شوية ديال اللوبيا خضاريه كيديروا لها 300 ريال، شريت غير نص كيلو. مطيشه، هاد البلوطيه 60 الكيلو، هنا عندي 2 كيلو. هي هذه غير هذيك سميتو، هي هذه 60 ريال. الحمد لله، الله يزيدنا من نعمة الله. هذه ربعة ديال الفلفلة حارة، وراكم عارفين ضروري تكون في المرقة وضروري نديروها في جميع أنواع الطبق المغربي. وهذه فلفلة هانتوما، هذه فلفلة غير على حساب القليان، رقيقة شوية غير القليان. هنايا عندي 2 كيلو ديال الفلفلة، ها هي الاخرى 2 كيلو ديال الفلفلة. هنا عندي قزبر ومعدنوس، قزبر ومعدنوس دايرين ليه 30 ريال القبيطه، القزبر ومعدنوس 30 ريال القبطه. هنا عندي كيلو ديال الخيار داير 120. هذه مطيشه بلديه دايرة 100 ريال، هذيك البلوطيه 50 60، وهذه 100 ريال. عندنا خيزو، هذا خيزو 160 الكيلو. عندي هنا جوج قبيطات ديال النعناع 30 ريال القبطه، هي 60 ريال. وندير البصله هنايا جوج 3 كيلو ديال البصله، ها البصله الحمد لله 30 40 الحمد لله البصله. عندنا هنايا 2 كيلو ديال التفاح. وهنايا كيلو وشي حاجة ديال البنان، كيلو ربعه هكاك ديال البنان. البنان كيدير 260، التفاح 100 ريال. هذا العنب هانتوما كيدير 140 160. انا اليوم شاركت معكم هادشي اللي جبته من السوق، من السويقه ديالنا، وما عمري درتها مع المتتبعين ديال ملكه الزموريه، ولكن اليوم بغيت ندير معكم هاد سميتو الجولة اللي جلت في السوق في مدينة خميسات، ماشي في السوق الاسبوعي، انما غير في سويقه القايد عمر. الناس ديال الخميسات راه كيعرفوا السويقه ديال القايد عمر، ومرحبا ومية الف مرحبا. وهنايا عندي البطاطا، بطاطا احمر 5 كيلو ديال البطاطا اللي شريت. هنايا عندي البطاطا حمراء وجبت معاها واحد نص كيلو ديال البطاطا حلوة كياكلوها ليش، درتها غير راسي البطاطا. وهذا هو السوق ديالنا هذا النهار هذا، وتبارك الله عليكم داخل المغرب وخارج المغرب. وكنتمناو من الله. ربي يعطينا شوية ديال الشتاء على قد النفع ان شاء الله، ونتنفعوا بها ويتنفعوا بها الناس العروبيه. وشكرا لكم داخل المغرب وخارج المغرب. وديروا الملكة الزموريه شي بصيمه، دخلوا عندي التيك توك وديروا لي شي بصمة زويونه، دخلوا عندي اليوتيوب، فيسبوك، الناس المتتبعين القدام والمتتبعين الجداد، وتبارك الله عليكم وشكرا لكم. ودخلوا عندي، دخلوا عندي، مرحبا ومية الف مرحبا.